يبارك فيك، خلي لك الودي العبي ابي. الله يرضى عليك يا ابي، وين ما توجهت الله يرضى عليك، وين ما توجهت يقع لك نور على المسلمين. الله يسلمك انت واخوي والمسلمين. ومعي بهذا سعيد حبيبي تميل جديد ودليل صلوا على الحبيب محمد. واحد يجيبها مع
كان يسوي على الجدي على البوابين يجي جد البوابين البرنامج جبار ما شعر حاجة هذا مازو كنا زين كان فوق يمشي نارو ما شفتوا مازو بس بدي احمى بهب عليه هذا كانوا في زين كان بتلاقي نار خضراء كمان